1060 اورو للشهر. هاد لابورس هادي امتى كتدفع عليها؟ راه في شهر 10 الى اخر جات لك غناك الله. راني جبت لكم واحد لابورس اصحاب الليسونس هادي اللي يلاه عندهم الباك. واش لا فامي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هاد لا فيديو هادي غادي نعصروا الموضوع ديال لي بورس، كو سا سوا ليسونس ولا ماستر ولا دكتوراه ولا سيكل انجينيور. غادي تلقى داكشي علاش كتقلب في هاد الفيديو هادي. غنهضروا على الفلوس. اول بورس غادي نبداو بها سيادنا هي محبوبه الجماهير، لا بورس ديال المغرب. لا بورس ديال البي دوريجين. خاصكم تعرفوا بلي اي بي دوريجين راه كيعطي دي بورس اللي كيعاونوا بهم لي زيتيديون تاعهم اللي غادي يقراو في ليترونجي، وبيناتهم المغرب كيعطي واحد لا بورس للناس اللي دايرين ام2 ولا سيكل انجينيور ولا دكتوراه. هاد لا بورس هادي امتى كتدفع عليها؟ راه في شهر 10 تقريبا. دابا مازال ما حلوا لي ديمارش والبروسيدور وداكشي مازال ما حلوها. غنشرح لكم دابا كيفاش كدار. لا الصوم شحال كيعطيو للناس ديال سيكل انجينيور 1000 اورو، الناس ديال دكتوراه و ام 2 1500 اورو زعما في العام، ماشي في شهريا، في العام كتشد هادي وبواحد الدقه. ما كتشداش زعما مفرقه، كتشدها بواحد الدقه الا تقبلتي. لي ديمارش راه غادي تدخلوا لهاد السيت هذا، راه مازال ما حلوا دابا، مازال ما حلوا لي كونديداتور، مازال ما حلوهم. اون فوا كتحل راه كدير الدوموند تاعك تما ساهله، كتحط غير لي زاتيستاسيون دانسكريبسيون فين كتقرا لي زانفورماسيون تاعك وكتسنى كايتها الناس حتى كيوصلك شي ايميل ولا شي حاجه راه تقبلتي. لي كونديسيون ولا البرون كون كونسيديراسيون باش يعطيوك لا بورس ولا لا. جو بونس راه ما كاين والو، داكشي بروميي اغيفي بروميي سيرفي. شفت انا بعيني الناس عندهم الفلوس وعندهم ما واحلينش بالفلوس دفعوا شدوا ليها، وكاينين الناس ما عندهم والو وما شدوهاش. داكشي بروميي اغيفي بروميي سيرفي، ديكو خاصكم تدفعوا ليها بكري. كيوصلك واحد ليميل بلي تقبلتي. اون فوا كيقول لك تقبلتي كتصيفط لهم دي دوكيمون للرباط، المكتب تاعهم في الرباط، بيس ديدونتيتي وداكشي راه ساهل. اون فوا كيوصلوهم راه كيقولوا لك واحد ليميل اخر عطينا شي وراق في القنصليه، الدوميسيل ولا تيستاسيون دانسكريبسيون والريب. اون فوا كيوصلوهم داكشي راه كيفيرسيو لك لا سوم ديالك سور بلاص. للاشاره فاش هضرنا على المغرب خاصنا نقول لكم واحد الحاجه نهنيو بها الناس اللي ناويين يديروا دوبل ديبلوماسيون. الا كانت عندك منحتي اللي هي لا بورس العاديه اللي كتشد بعد الباك، الا كاينه عندك ودرتي دوبل ديبلوماسيون راه ديك منحتي راه كتبقى عندك. الا حيدوها لك ولا شي حاجه راه خاصك تكونتاكتي ليكول ديالك لي دوريجين، حيت انت راه دوبل ديبلوماسيون ديكو راه انسكري في دو زيكول غادي يقادوا لك اللعيبات تاعك. كنشوف واحد الدري هنا ما عطاوهاش ليه، فاش قلتها ليه ومشى الضرب وفيرساوها ليه سور بلاص. دابا هذا اخبار زوينه. دابا غادي نمشيو للوتيب الثاني ديال لي بورس اللي يمكن تدفع ليهم. هاد البورس هادي ديال فرنسا ماشي ديال المغرب، مي غادي تشدها في الداخل ديال المغرب، ديكو غادي تسهل عليك الفيزا وتسهل عليك بزاف ديال الامارات. المهم انت دابا غادي تقرا العام الجاي في لا فرنسا، غادي تمشي في سبتمبر ديال العام اللي قبل، العام اللي قبل لا تمشي، فهمتوا؟ المهم داكشي خارج من الامارات، فهمتوني؟ تمشيو بكري سبتمبر، كتمشيو لاي قنصليه في حداكم، كتمشيو لو سيرفيس دو كوبيراسيون اي داكسيون كولتوريل، كتقولي لهم راه بغيت نمشي لفرنسا، راه كاين عندكم واحد البورس، اش خاصني نجيب؟ راه كيعطيو لك واحد الفورمولير وفيه الدوسي اللي غادي تجمع تصاور وكامل النقاط وداكشي اللي غادي تعطيهم لي تخد موتيفاسيون كامل اللي عجبتك. والا خرجت لك غناك الله فيها 600 اورو مزيانه، وكتكمل بها حتى زعما كتبقى دي الكورسيس تاعك كتكمل بها، وهي ما عندهاش واقيلا غولاسيون مع النيفو تاعك ماستر ولا دكتوراه ولا ليسونس. غير هو فاش كتكون مجهز ماستر ولا دكتوراه راه بيان سيغ راه غادي تشدها بكري وغادي تشدها مزيان. الا كان عندك شي كورسيس ناضي بزاف، شفت بزاف ديال الناس شدوها، ماشي بزاف اون فيت مي كنعرفهم شدوها في الحسنيه في دوبل ديبلوماسيون. ديك الساعه ما كناش عارفين حنا، داكشي علاش كنسهلوا عليكم الامورات، كنوريكم اش ديروا. لا يعطيكم الخير. دابا غادي نمشيو للتيب الثالث ديال البورس. هاد البورس هادي هي لا بورس ديكسيلونس ايفيل ولا لا تور ايفيل. المهم هاد لا بورس كاين عليها بزاف ديال الستيريوتايب. فاش كتقول لهم لا بورس ديكسيلونس ايفيل كيقولوا لك ديريكت البريبا. لا سيادنا، كاينين الناس ديال الماستر والناس ديال الدكتوراه والناس ديال البريبا اللي داخلين في سيكل انجينيور هما كيشدوها. لي دومين راه ما شاداش غير الانجينيوري، كاينه الدروه، تقدر تقرا الدروه، تقرا ليكونومي جيستيون، تقدر تقرا لا سيونس. هاد لا بورس هادي يا سيادنا ماشي نتوما اللي كتدفعوا ليها، كتكونتاكتيو ليطابليسمون لاش جايين نتوما هنا في فرنسا، هما اللي كيجمعوا الدوسي تاعكم، هما اللي كيقولوا لكم واش غادي تصيفطوا لينا، وهما اللي كيصيفطوا لا بورس. ولا كتمشي ليسباس ديال كومبوس فرانس، داك السياج تاعهم حتى هما يمكن تعطي لهم الدوسي وكيصيفطوه هما، سينون تقدر ديرها من القنصليه. مي عرف عزيزي المشاهد وعزيزاتي المشاهده، ركزوا لي على هذه مزيان، راه الا دفعتي انت ديريكتومون ولا مشات واحد ليكول ماشي فرونسيز ودفعات لكم، راه ما غاديش تحلموا بها. صافي يا سيدنا، غادي نزيد لكم واحد البورس
يمكن تشدوها من المغرب، هي واحد لي بورس كتشدوهم من دي زونتربريز سورتو لو سي بي. كاينين عاوتاني دي زونتربريز بزاف ما عرفتش السميات، ما بغيتش نقول لكم بزاف تاع السميات، ما بغيناش نديروا لي شهر زعما راه ولينا واعرين. المهم هادو كاينين دي زونتربريز بحال لو سي بي المكتب الشريف للفوسفات راه كيعطيو دي بورس ديكسيلونس. اش خايب في هاد لي بورس هادو راه مزيانين كيعطيو دي صوم واعرين 600 حتى هما واعرين، مي كتكون في واحد الكونديسيون باللي غادي ترجع تخدم معاهم او موان واحد 4 سنين ولا 5 سنين. المهم سا ديبون كل بورس، بحال قلتي غادي تقرا سير تفورما وداكشي، مي غادي ترجع تخدم معنا واحد المده. ديما كنقولوا غير ماستر دكتوراه فينا حنا الناس ديال ليسونس. راني جبت لكم واحد البورصه اصحاب الليسونس هذه ما كيشدوهاش الناس تاع الماستر، غير الليسونس. هاد البورصه هذه ديال موبكا شوف السميه تاعكم مالين فيكم، ها هي هنا باش تقلبوا عليها. المهم هاد موبكا كتشد في الدومين الا كنتي داير ليسونس وغادي تقرا ماستر، الله غادي تبدا ماستر في زعما سيونس دو سيستيم تيغيستر ولا شونجمون كليماتيك ولا لا ترانزيسيون انرجيتيك. دوكو الا كنتي ليسونس وغادي دير ماستر فهادي قلب على هاد بوبكا. المهم ولا الصوم تاعها مزيانه 1060 اورو للشهر، زائد بزاف ديال لي زافونتاج، منهم ان بي الي روتور، منهم بزاف ديال اللعيبات بزاف. مي 1060 اورو للشهر راه واعره بزاف، وغادي تشدوها زعما عام ولا عامين. و100% غادي يكونوا بين المشاهدين والمشاهدات الناس اللي يلاه عندهم الباك وكيسولوا على لي بورس واش عندنا حنا شي بورس. مالوغوزمون وي كاينه بورس، بغيت نقول اوغوزمون مالوغوزمون، مي كاينه بورس سميتها بورس اكسيلونس ماجور كيشدوها صحاب الباك، مي خاصك تقرا في اون ايتابليسمون فرونسيز، زعما تقرا في دوك مدارس البعثات الفرنسيه، وخاص يكون عندك واحد النقيطات بزاف. المهم ليكسيلونس ديال ليكسيلونس اكاديميك، ويكون عندك بزاف ديال لي موتيفاسيون، وغادي تشرح لهم راه انا غادي نقرا تيل فورماسيون في لا فرانس. المهم ما نخافش عليكم، هاني قلت عليكم قلبوا عليها. دابا غادي ندوزو لواحد البورس ناضيه تصلح ليا انا وغادي تصلح لبزاف ديال الناس. هاد البورس هادي ما يمكنش تدفع عليها من المغرب ولا شي حاجه، خاصك تكون ساكن في فرنسا. وفيت كاينين بزاف ديال لي بورس غادي نهضر لكم عليها. هادي لا بورس ديال الكروس، راه مشهور الكروس، كتعطيها المينيستير دو لونسينيمون سوبيريور فرونسي ولا لا لا فرونسيز. تقريبا فيها واحد 350 اورو للشهر. كنعرف واحد الدري كيشدها. باش تشدها لي كونديسيون اللي خاصك عندك ثلاثه د لي كونديسيون. الاولى تكون عندك واحد الكارت سيجور اون كور دو فاليديتي، تكون هو هذاك بالريغلي، دوميسيلي اون فرونس، تكون عندك السكنه تاعك في فرنسا، وتكون اتيستي زعما اتيستي دان فوايي فيسكال، زعما داك اللي كيصرف عليك الكارون تاعك طون بير طون فخير شي لعيبه يكون ساكن هنا في فرنسا و دوبوي او موان 2 زون كيصرف عليك في فرنسا، و دوبوي او موان 2 زون تكون ساكن هنا انت في فرنسا دوبوي او موان 2 زون. وهادي راه سوسون دي زعما كتشدها لا دي كريتير سوسيو، وكيفاش كطلبوها وداكشي راه كتمشيو ليكول تاعكم، هما اللي كيوريكم امتى غادي ديروا داكشي ولي زيتاب اللي غادي تشدو باش تشدوها. وكاينه عاوتاني واحد البورس اخرى كتشبه لهادي ديال الكروس، مي هاد المره هادي كتعطى من المينيستير دو لاغريكولتور فرونسي. هادي الا امتى غادي تشدها تقريبا عليها نفس لي كونديسيون تاع الكروس، مي خاص تكون الفورماسيون تاعك في الدومين ديال زعما لاغريكول، تقرا شي حاجه ديال الفلاحه شي لعيبه شي المهم داكشي تاع الفلاحه، وساكن هنا عامين وعندك تيتر سيجور، وداك اللي كيصرف عليك الكارون تاعك وداكشي كاين هنا في فرنسا وكيصرف عليك عامين وكيخلص لي زامبو تاعو مقاد من رجلي لي مورات تاعو. راه كتشد هاد لابورس هادي حتى هي، وكيفاش غادي تقلبوا عليها كتمشيو للسيت ديال المينيستير دو لاغريكولتور وكتشوفوها. وكاينه عاوتاني واحد البورس en fait c'est un ensemble de bourses, c'est un package de bourses. زعما فاش كتشري شي حاجه كيعطيو لك بزاف. المهم هذا كتختار بيناتهم سميتو لو كي دورساي. هادي واقيلا شي سيناتور مسينينها بزاف ديال لي زونتربريز فرونسيز ولا اوروبيان كاع كيعطيو دي بورس لي زيتيديون ايترونجي اللي غادي يقراو هنا في لوروب في لا فرانس. دوكو قلبوا عليهم لا كي دورسي، وكتدخل ديك الساعه كل بورس عندها لي كونديسيون تاعها وعندها كيفاش غادي تشدها. المهم غادي تقراو. دابا انا عطيتكم لو فيل كونديكتور. انا في هاد لا فيديو هادي حلفت حتى نغرقكم فلوس، راه الكرام الجود والكرام. كاين عاوتاني واحد بزاف ديال لي بورس هادي كتعطى من لي كومون. باغ اكزومبل انا غادي نجي نقرا في الكومون ديال الباكا اللي هي لا ريجيون بروفانس الب كوت دازور ولا المهم اللي كاينه فيها مارسي. راه هاد الريجيون هادي راه كتعطي بعض المرات دي بورس
لي زيترونجي وكيشوفوا سورتو ليكسيلونس اكاديميك. وباش تشدها لي ديمارش كتدخل للسيت تاعهم وكتقلب السيت تاعهم ديال ديك الريجيون. وهذا انا عطيتكم مثال ديال هاد الباكا من نتوما قلبوه في المدرسه لاش غاديين ولا فين غتسكنوا فينا ريجيون كاينه هنا كومون فاش كاينه وكتقلبوا على البورص اللي كتعطي ديك الكومون. وغادي نزيد لكم واحد تيب ديال لي بورص اخرين. دابا ما بقيت كاع شاد الحساب ياك، كنت في الاول كنقول لكم 1 2 3. دابا لا، كاينين دي بورص كيعطيوهم دي فونداسيون اي دي اسوسياسيون. هنا كاينين بزاف مي غادي نعطيكم امثله كوم صا غادي تمشيو تقلبوا عليهم. كاينه واحد الفونداسيون ديال محمد بن راشد ال مكتوم، داك الحاكم ديال دبي. هاد الفونداسيون هادي كيعطيو دي بورص زعما كيف ما كانت الناسيوناليتي تاعك وفين ما كنتي غادي تقرا. كاينه عاوتاني الفونداسيون جورج بيس، وكاينه عاوتاني الفونداسيون فالي، وكاينه الفونداسيون اشيناغا. هاد لي فونداسيون هادو دي اسوسياسيون. كاينه عاوتاني الفونداسيون دو ياسين مشارود. علاش لا، ان شاء الله نديروها واش حنا ولاد الشعب نطلعوا فيكم. المهم ما كايناش هادي ان شاء الله تكون. دابا تقريبا راه بقاو لينا 4 لي تيب ديال لي بورص 4. غادي نقولهم لكم بيان سور مي كنحاول زعما نقصر في لي فيديو. ما عرفت هاد الفيديو كيفاش غيخرج مي ليها الله انا نتمنى شي واحد من لي زابوني تاعي ولا شي واحد شاف هاد لا فيديو بدا لي ديمارش في شي بورص وشدها. الله ودي دعي معنا وصيفط لينا شي بريكا. المهم كاين عاوتاني البورص ديال البروغرام ايراسموس بلس. هاد البورص هادي انت كتعطي الا كنتي كتقرا هنا وخاصك تمشي لانترناسيونال في اوروبا. كنعرف انا الدراري صحابي في سونترال مارسيل مشاو دابا بحال في لي شونج. مشى واحد الدري انا كنعرفو لا بلجيك شدها. شحال شد فيها 250 اورو للشهر وسهله تشدها هي. اون فوا كتقرا انت في شي ايكول في لا فرونس وغادي تمشي دير واحد سيمستر ديال لي شونج في شي ايكول اخرى راه كتجمع الدوسي تاعك وكتصيفط وكتشد دغيا. كاين عاوتاني يا سيدنا دي بورص ديال دي زورغانيزم انترناسيونال. هاد المره كنت قلت لكم ديك الساعه ديال لي زونتربريز فرونسيز اوروبيان. كاينين اخرين اكبر. خاصكم تشوفوا واحد لو غيد سميتو ايتود ا ليترونجي. شكون اللي كتبو اليونسكو. هاد لو غيد هذا فيه بزاف ديال لي بورص ديال لي زورغانيزم انترناسيونال. وكاينين عاوتاني دي بورص ا يو اف. هاد لي بورص ا يو اف اش كتعني هي لاجونس يونيفرسيتير دو لا فرانكوفوني. او لا باش تشدها خاص تكون البي ديالك انت. دابا حنا الناسيوناليتي ماروكان يقدروا يشوفوا فينا حتى لي زالجيريان ولا لي تونيزيان. لا كونديسيون الوحيده تكون هاد البي ديالك انتيغريا زعما اديري زعما عضو عندها عضو في لورغانيزم انترناسيونال دو لا فرانكوفوني. وهذا راه لوكا راه المغرب ولا الجيري وتونس راه كاينين في هاد لورغانيزم هذا. قلبت وي كاينين. وتكون ماستر ولا دكتوراه راه غادي تشدها الا دفعتي ليها وقديتي المسائل تاعك وكانوا عندك واحد ليكسيلونس اللعيبات الموتيفاسيون. المهم عرفتوا قلبوا وكونوا موتيفي وان شاء الله غادي تشدوها. نتوما الناس اللي كتفرجوا فيا هنا وحيت انا بيان سور ما قلتش كامل لي بورص راه كاينين بزاف. قلت غير هذوك اللي مشهورين ودوك اللي كيشدوهم الناس بزاف. عندكم دي بورص اللي غادي بارطاجيوهم مع الناس معنا ولا تبارطاجيوهم مع زعما الكوميونيتي. بارطاجيوهم مع الناس ديال المستقبل. دخلوا لي كومونتير وبارطاجيوهم معنا. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو وان شاء الله فيديوهات اخرين جايين. وبيس.